السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده من برنامجكم بوست ماتش. كي تشوفوا رجعنا للاستوديو الاول فين كاينه السبوره، لان الحلقه ديال اليوم فيها هضره تكتيكيه بزاف. اكيد كعرفتوا من العنوان ان الحلقه ديال اليوم هي تحليل للديربي البيضاوي بين الرجاء والوداد. بلا ما نطول عليكم يلا للتفاصيل. فريق الرجاء البيضاوي المستقبل في هذه المباراه دخل بخطه 4-3-3 بوعميره في حراسه المرمى، في الدفاع كل من بوطيب في الجهه اليمنى، جبيره في الجهه اليسرى، وقلبي الدفاع بالمعلم وبانون. امامهم ثلاثي وسط الميدان شاكير مابيدي وعبادي، وامامهم ثلاثي الهجوم الحفيظي بن حليب وياجور. فيما فريق الوداد البيضاوي دخل بالخطه المعتاده 4-2-3-1، العروبي في حراسه المرمى، في الدفاع كل من نصير في الجهه اليمنى، النايري في الجهه اليسرى، وقلبي الدفاع العطوشي وكومارا. امامهم لاعبي ارتكاز السعيدي والنقاش، واللي امامهم ثلاثه اللاعبين كل من اناجم الحداد والكرتي كصانع العاب ومهاجم وحيد كينتانا. المباراه بدات كاي ديربي بيضاوي، بدات عاديه، كاين جس النبض بين الفريقين ومحاولات محتشمه. الوداد كان اكثر خطوره خصوصا بالتسديد من بعيد. الوداد كان الغرض ديالو هو يستغل تواجد حارس ما عندوش خبره كبيره. تفوق الوداد الطفيف كان انه يحولوا لتقدم في النتيجه، لكن كل من الحداد وكينتانا ضيعوا فرص سانحه. وكي تيقول المثل الثالثه ثابته، جات الكره الثالثه للوداد وتيسجل العطوشي الهدف الاول. صحيح الوداد كان افضل في الشوط الاول. كي تيقول جوناثان ويلسون في كتابه انفيرتين ذا بيراميدز، الى عندك فريقين من نفس المستوى التقني تقريبا، فالفريق اللي تيكون افضل في المباراه هو اللي تيقدر يستحوذ على منطقه وسط الميدان. هو الشيء اللي داروا فريق الوداد. كما تنعرفوا خطه 4-2-3-1 احسن بكثير من خطه 4-3-3 فيما يخص منطقه وسط الميدان. اللي حصل ان اجنحه الوداد كل من اناجم والحداد قدروا انهم يضغطوا على اظهره الرجاء بوطيب وجبيره، وما خلوهمش يقدروا يصعدوا للمسانده الهجوميه في الشوط الاول الا في مرات نادره. الوداد تفوق في انه يجر الرجاء للعب من العمق، اللعب على وسط الميدان، لان الوداد كان افضل بتواجد كل من السعيدي والنقاش والكرتي. ثلاثي الرجاء مابيدي الشاكير وعبادي بانوا انهم كانوا بعاد على المستوى ديالهم، وحتى الانسجام بيناتهم ما كانش كبير. اختيار غاريدو لخطه 4-3-3 كان خاطئ، ماشي غير في وسط الميدان ولكن حتى في الهجوم باشراك الحافظي كجناح. والدليل شفنا كيفاش ان الحافظي كان تيحاول يدخل للعمق وهكا تيضيع على فريق الرجاء فرصه توسيع رقعه الملعب وخلي مساحه للقادمين من الخلف للمسانده الهجوميه. دخول حدراف وخضروف مع بدايه الشوط الثاني دليل على الكلام اللي قلت في الشوط الاول. غاريدو بان لي انه خص يلعب على الاطراف اكثر، وهذا الشيء فعلا اللي دار، رغم ان الخطه بقات 4-3-3 لكن هذه المره بهرم مقلوب بالعبادي امام كل من الحافظي وخضروف، فيما بن حليب في الجناح وحدراف في الجناح الاخر، مع اعطاء الحريه الكامله للحافظي في التحرك في رقعه الملعب. هذا الشيء خلانا نشوفوا فريق الرجاء البيضاوي افضل في الشوط الثاني، وكاد هدف التعادل يجي في الدقيقه الثانيه من الشوط الثاني لولا القائم. الوداد من جهته بان انه داخل الشوط الثاني بتعليمات دفاعيه. هذا الشيء خلانا نشوفوا ان لاعبي الوداد تيتراجعوا على اساس انهم يعتمدوا على الهجمات المضاده، وهذا الشيء اعطى فرصه لاظهره الرجاء انهم يساندوا الهجوم، خصوصا من الجهه ديال جبيره اللي دار الشوط الثاني جيد جدا هجوميا، مع العلم انه حتى في الشوط الاول كان جبيره جيد في الناحيه الدفاعيه. طرد حدراف كان قاسي شويه ولكن كان صحيح. بالطرد ديال حدراف خصوصا مع ان غاريدو ما كانش باغي ياخذ الاستحواذ على منطقه وسط الميدان، وهذا الشيء اللي خلانا نشوفوه انه اشرك الوادي على الطرف، الشيء اللي خلانا نشوفوا الرجاء البيضاوي تيلعب بلاعبين في وسط الميدان، وهكا الخطه كانت 4-2-3. المغامره كانت كبيره من غاريدو، ولو ان المباراه انتهت لصالح الوداد البيضاوي كان ممكن الجميع ينتقد هذه المغامره اللي قام بها غاريدو، خصوصا ان الوداد دار هجمات مضاده خطيره في الدقائق الاخيره كاد انه يوسع بها الفريق، لكن الحظ انصف غاريدو تسجل هدف التعادل
هدف التعادل اللي كان فريق الرجاء يستاهلوا من بعد شوط ثاني رائع. تغييرات الوداد كانت تغييرات لاعب بلاعب، والبنزر تغير كل شيء الا اللاعب اللي كان خصو يتغير اللي هو كينتانا نقطة سلبية في الوداد في المباراة ديال اليوم. ما تنقولش ان المستوى ديالو ضعيف، لانه حتى في الفرص القليلة اللي دار كانت فرص خطيرة، اللي تنقول ان البروفايل ديال كينتانا بروفايل ما تيتناسبش بتاتا مع خطة 4-2-3-1 اللي من المميزات ديال المهاجم اللي غيلعب فيها خصو يكون سريع ويكون تراوغ. كينتانا مهاجم جيد، لكن مهاجم يصلح من كل فريق تيلعب بواحد الخطه ديال لاطاك بلاسي، فاش تحتاج راس حربه داخل مربع العمليات، ديما راس حربه اللي غادي يوصلوه فرص كثيره لمربع العمليات وما عليه الا انه يكملهم في الشباك. هذه هي الخطه اللي تحتاج المهاجم من البروفايل ديال كينتانا في 4-2-3-1، في خطه اللي تعتمد على اللعب على الاطراف، تعتمد على السرعه، تعتمد على الاستحواذ، تحتاج مهاجم كيقلت اللي تيكون سريع، تيكون تيراوغ، مهاجم اللي يقدر يخرج من مربع العمليات ويجي بالكره في رجليه. واش نتيجه المباراه كانت عادله؟ الوداد كان افضل في الشوط الاول، سجل هدف. الشوط الثاني غاريدو دار التغييرات اللازمه، كان اذكى تكتيكيا، في حين ان البنزرتي تغييراته كانت مجانبه للصواب، وهذا الشيء اعطى الفريق الرجاء الهدف اللي يستحق. هذا كان رايي الشخصي في المباراه. تيبقى الاهم هو رايك انت واش تتشوف النتيجه كانت منصفه، وشكون تتشوف رجل المقابله؟ خلي رايك في التعليقات لتحت. ما تنساش دير لايك للفيديو وبارطاجيه مع اصحابك. ما تنساش تابونا في القناه باش يوصلك ديما جديد الفيديوهات، وفعل زر الجرس. وما تنساش تتابعني في فيسبوك، انستغرام وسناب شات اللي فيهم تنهضروا يوميا على كرة القدم الوطنية والدولية. من هنا الحلقة الجاية، سلام عليكم.